السلام عليكم، معكم اشراق من وجهه. نتمنى تكونوا بخير. الناس اللي عندهم الباك هذا العام، تنتمنى لكم التوفيق والنجاح في les études universitaires ديالكم، واي واحد كيتفرج فينا دابا كنتمناو ليه التوفيق والنجاح. بلا شك غادي تكونوا شفتوا ال reel جديد في انستغرام او تيك توك ديال وجهه اللي كيهضر على destination جديدة اللي هي l'Irlande. الا كنتي مازال ما شفتيش، سير رجع la page انستا ولا تيك توك وشوفوا، حيت اليوم غادي نعطيك جميع التفاصيل اللي غادي تحتاج على هذا الوجهة الجديد. ايرلند اللي هي واحد البلاد معروفة بالثقافة ديالها والحضارة اللي فيها بزاف ديال ال fun وال welcoming environment، والناس اللي عزيز عليهم ال Irish restaurants كنشوفكم. ومن غير هذا الشيء عندهم l'éducation فوق من كل شيء، وكيحرصوا انهم les méthodes académiques ديالهم و les programmes يكونوا hors normes. هادشي اللي كيخليهم يكونوا عندهم universities و facilities كيشهيوك انك غير تقرا. ومن بين ال universities اللي معروفين عندهم University of Dublin، University of Limerick، University College of Cork، وبزاف ديال les universités. بالنسبة للثمن ديال هاد ال universities او les tuition fees كيختلف من شعبه لاخرى، ولا كنتي غادي تقرا فيها ال bachelor degree ديالك او ال master's degree ديالك. وهاد التفاصيل هادو تقدر تواصل معنا ونعطيوك الشعب المتوفرين والجامعات الشركاء ديالنا. ولكن كيف ما كتعرفوا كاينين ديما فرص باش انك تحصل على منحه ولا une bourse d'études اللي كتقدر توصل حتى ل 2500 دولار، باش تقدر انك تصرف على مصاريف ديال المعيشة ديالك وحتى ال tuition fees اللي هما مصاريف الدراسة ديالك. من مور هادشي كامل كتجي المرحلة ديال الفيزا اللي تقدر تدفع عليها online، و bien sûr كيف عادتنا ما كنخليوكش تقاتل مع هادشي كامل بوحدك، كنعاونوك من الاول حتى الاخر. الفيزا ساهل تاخدها، ولكن خص كلشي يكون عندك مغيز. الا فلتي شي document يقدروا يعكسوا معك. باش تقدر تاخذ هاد الفيزا هادي خصك يكون عندك واحد الشرط اللي ضروري نهضر عليه، اللي هو relevé bancaire ديال 6 شهور الاخرى، اللي يقدر يكون في ال compte ديال واحد من والديك، اللي خص يكون فيه 15 مليون. وبالنسبة للناس اللي كيسولوا على ال language requirements، خصك تعرف ان ال score ديالك TOEFL خصو يكون 580، ال IELTS 6.5، و Duolingo ما بين 95 حتى 120. كنتمنى نكون شرحت لكم كاع المعلومات اللي خصكم تعرفوا على l'Irlande، وحنا كيف العادة كنبقاو رهن الاشارة ديالكم كاع الاسئلة ديالكم. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، نتمنى تكونوا استفدتوا معنا. باش نقدروا نتواصلوا معكم ونجاوبوا على الاسئلة ديالكم بخصوص ايرلندا، خليو المعلومات ديالكم في الاستمارة.